سلام back. المهم غالبا هاد اللقطة غادي تكون في وسط ال vlog اللي كنتفرجوا فيه دابا ديال festa major ديال برشلونه. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the Mais راه صورت لكم ال outro تما وكلشي، ولكن بما ان شي لعيبيتيكات اللي شفتوها في الفيديو اللي ما شفتوهاش، بغيت ندير لكم quick unboxing دغيا، okay؟ وغادا نقلب حتى ال format ونصوروا شي لقطات صغار للانستغرام وهذا، باش مادام اللي كيبغي يجي يتفرج في ال vlog طويل يجي يلقاه هنا. هذا ال vlog حسن، I prefer هذا ديوت. سالات ال fiesta، مشينا من ال 11 حتى الجوج تقريبا، تلاقينا تا مع my mother-in-law. هذا صورت دابا كنصور بحال هكا وفاتحه على حسب الاضاءة والجيران كيشوفوني، تصوير امي الا كانت كتلعب هنا. Mais كيف قلت لكم، جيت درت la sieste شوية وفقت ودرت les retouches، خليت نفس الحوايج باش دابا غنصور لكم وغنمشي لتويتش نستريمي الدراري ونجمعوا ونضحكوا. So اللي كتفرج في هذا الفيديو، تنساوش الكومونتيرات واللايكات والاعجاب وال subscribe وداكشي كامل. ولكن حتى لا كيعجبكم تفرجوا live ونهضروا live ونتناقشوا، اجيو لتويتش، كنهضروا في مواضيع جد مهمة وحساسه. شنو شريت؟ اول حاجة شريتها وكنتو شفتوني شريتها هي في بلاصة ديال les animes. المهم في البلاصة ديال katanas وهذا، ما كرهتش نشري شي كاتانا. ملي غنديرو ال setup، ملي نلقى ال setup ديالي غنديرو شي كاتانا. So اول حاجة شريت ليا، انا normalement شريت ثلاثة ديال الحوالق، ولكن وقيلا البنت ما فهمتنيش، كنظن لينا حتى شفت ومن بعد قلت like what، كنا مزروبين. So yeah، شريت. المهم هادشي مقلوب شويه، ماشي مقلوب، انا دايرة الكاميرا القداميه. So اللي تفرج في Viaje de Chihiro، هادي انا تفرجت فيها مؤخرا دابا يمكن شي شهرين، Sin Cara، faceless واقيلا سميتو، بدون وجه. لابسه الحلقة عليها، ما وريتكمش واش كتلبس. المهم شي نهار تشوفوني لابسينها لبساها، okay؟ هذا وشريت هذا. I'm sorry، شريتهم انا كنحس براسي عارفه من اين اني، ولكن ما عارفاش. السبب والله ما عرفنا السبب، والله الله ياخذ فيهم حق. Mais عجبوني طوال وهذا، so نقدر نلبسهم باش يبانوا مع الحجاب وهذا، ما كيبانوش. واخا الحجاب ولا الحجاب اللي كيطلق شعره وهذا. So عجبوني، باقا ما عرفاش معاش غنستايليهم، معاش غنلبسهم، كيفاش غنلبسهم، ممكن يبقاو عندي عمر ما نلبسهم. Mais انا تشهيتهم، عجبوني. I'm sorry، ما عرفتش اين انيم هذا. خلوا لي السمية please، خلوا لي السمية please، حيت غادا نمشي نتفرج فيه. I promise غادا نمشي نتفرج فيه، غير المهم ما عرفتش. المهم هادشي اللي ما كيفهمش les animes وهذا، سمحوا لينا. و last but not least، تسطيت عليها وبغيت نشري شي plan اخر ليا بحال هكا، ولكن هذه احسن حاجة عجبتني ولا اكثر وحده عجبتني، وحرت في نفس الوقت حرت. هادي هو عبارة عن collier، ولكن تقدر تلبسو عنق collier، ولكن راه وريتكم في ال vlog ما هي عبارة عن ساعة. كدير clac، فاطمة شدها بالغلط، of course ديما شدها بالغلط. بام بام هاري بوتر. ما حرقت يدي، I'm sorry، شكون sorry، حرقت يدي. So وكتبان الساعة راه محقه الساعة وكلشي، حقتها لينا البنت. So الساعة من هاري بوتر، ما عرفتش السمية، sorry حتى هادي. Mais هذا جبتها cadeau، جبناها cadeau لختو د مافاد، لانها كتحماق على شي حاجة سميتها هاري بوتر. تفرجت فيها، عاودت فيها، قرات الكتوبه كاملين على هاري بوتر. So كان normalement في الاصل جاية داك الذهبي مشعشع، ولكن جاتني too extra. غنحاول نكون quick. هنا شريت من هاد البلاصة cheese واعر، Swiss cheese. ضربوني فرقعوني، but it's okay، كتستاهل. شنو مازال شريت؟ ملي طفات الكاميرا شريت هاد الاشياء. دابا اهم شيء اللي ما شفتوهاش هو هاد الزيت، ضحكوا عليا، المهم من خائن، من عنده واحد المعشابه تما. المهم مفيد للشعر. المهم شريت هاد الزيت، ما عندي ما نشرح لكم اكثر لان ما عرفتش غادي يكون زوين ولا ماشي زوين. هاد الند ديال كانيلا في شي فوائد، I don't know what is that. و خديت هذا سميتو Tiger Balm، هاد ال balm بحال الكريمة ديال العيبيتيكات كدانا، mais normalement الشقيقة باقا ما عرفتش لا استعمالات لا والو. بغيت نجرب داكشي naturel نشوف. انا كان الرياضة والماكله والنعاس والدواء if it's needed، so نجربو حتى هادشي naturel نشوف واش غادي يفيد ولا لا. والمعشبه من خائن، من خائن نعز عليا خائن، كتعجبني، مشيت ليها مرة، it's lovely. شريت الند déjà باقي عندي شي حبات. Mais ند خاطر شي تا انايا كنت شريت بحال هاد الند نيت من واحد la fiesta كتكون في Navidad. في Navidad اللي عايشين راه عارفين، 15 حبه ب 5 اورو. Mais الريحة راه خطيره. خديت كل نوع حاجه، ما بقاش سوقتي، عطيني 15 حبه، كل حاجة في شكل بلا ما تسولي. انا الند I love it، either way I love it. مرة مرة كيدير لي شقيقه، mais كنحاول ناخذوه ملي كيكون in the mood. Last but not least، ماشي not least، المهم انا كنقول last but not least. شنو هي هذه فاطمه؟ المهم هذه البنات الدراري تفيدكم. هذه les règles، الالام المفاصل، الحرق ولا règles. دابا هذه نقدر نبردها ولا نسخنها ونديرها في الكريشه ديالي. المهم تخيلوا هذه هي الكريشه ديالي، okay، في الكريشه ديالي. المهم كانوا احجام مختلفين واشكال مختلفين. انا خديت هذه الخيوطه ديالي، mais كانت وحده صغيره، زعما على حساب les règles صغيره، mais انا خديت هذه كبيرة لان انا عندي back pain هنا، مرة مرة كيجيني كتف، so نقدر نديرها لظهري، نكون جالسة نديرها لظهري، بزاف د الحوايج. So باش عامره، تخيلوا معايا الزراع، عامرة بالزراع. So basically انا ما شحال خسرت عليها، تقريبا شي 20 اورو، 200 درهم، ضحكوا عليا. تقدروا ديروا الزراع. المهم هاد واحد الزراع ديال واحد النوع اللي كيصبر، كياخذ السخونيه، كياخذ البروديه وهذا وكيصبر allegedly. ما هو عبارة vraiment الزراع دايرينو لداخل، شفتو وراتونا البنت، الزراع دايرينو لداخل، دايرينو الثوب ودخليه في ال micro-ondes 3 دقائق وقيله، نعم نستعمل 3 دقائق، 700 واط، كتحطيه الفوق وصافي. So هذا مزيان الحريق كيف قلت لكم، les règles، المفاصل وهذا، تقدر تبرد وتسخن. هي قالت لك في les règles برديها وجربي، وما عجبنيش. انا نجربها ملي يكون عندي الحرق مجد، يعني كاين شي مرات كيكون الحريق في الصيف ما يكونش عندي حرق مجد. So شوية متى غنحتاجها، ملي غنحتاجها غنجرب باردة بعدا، ولا شفت انني ما نسخنها. ممكن عطاتني داكشي ديال دواعي الاستعمالات وداكشي ديال الاستعمالات، نصور لكم هادشي في سناب شات details. اللي بغات details حيدوا عليا. بتنجان مرقد مخلل، سمحوا لي ما نقدر نحيد هذيك كاملها باش تلصق. بتنجان مرقد. المهم شنو بغيت نقول لكم على هادشي؟ سبحان الله. المهم هاد الاحتفالات كيف قلت لكم كيداروا بزاف في برشلونه على طول وقيله العام، وحتى ما كانش في العام، في كل اول weekend في الشهر كيكونش بهذا ال niveau، ولكن بحال هاد ال mercadillo تاخذ العيبيتيكات وتشريو شي حاجة ولا بحال هادشي ديال الزيتون. هذا انا فايت لي واخداه من واحد البلاصه، غير كيكون في كل حاجة كتكون في واحد البلاصه، mais festa major بحال الشكل اللي وريتكم كاينين في ال centre. في هذا حنا جينا غير هنا حقاش هاد البلاصة قريبه لصحابنا وهذا، وفي ال neighborhood ديالهم بغاو نتلاقاو هنا. Mais راه وريتكم كاين l'intégration. الناس اللي عايشين في برشلونة كتعرفوا شنو ديروا، كتلفوا هذا. اجي انا ما بان ليا حتى شي مغربي ولا مغربي، المهم حقاش انا حجابي too identified، ما بان ليا حتى مغربي ولا مغربية زعما directly. اجي وتانتيغراو، ماشي تانتيغراو هي تضرب la bière هذا، no، اجيو تفرجوا شي بحال كانوا طالعين كيديروا les activités ديالهم، نفرحوا معاهم ونشطحوا معاهم، نديروا اصدقاء، نتعلموا اللغه. راه بحال هكا كتانتيغرا، تمشي تشري شحال هادي وهذا، ماشي ضروري تشري. هما الصراحة الاسعار غاليين مطلعيهم حتى للسما، mais كل واحد وجيبو، جيبو سامح ليك وعجبتك شي حاجة spéciale ما كتلقاش بحال هادشي الكاتانا، ما كيكونش في اي بلاصة. المهم اي حاجه عجبك، كيعجبك المجوهرات، كيعجبك الماكله، كتعجبك التحف، غتلقى شي حاجة ديالك. ما لقيتيش حاجة ديالك تسارى، فوجتي وهضرتي مع الناس وهذا. كاين الماكله، ما بغيتيش الماكلة خفتي وهذا، ما تاكلش، خذ لك les crêpes. المهم يعني جاك الاثمنه على جيبك، خذ لك شي حاجه. ما جاتكش وما بغيتيش ترد بحال انا شاريه 20,000 حاجه، no، انا راه راجلي ما خدت حتى حاجه، حتى حاجه، انا اللي فيا الدوده. So yeah، mais هادشي مديور، هاد الفكرة مديوره باش الناس يخسروا هذا، شوية ديال ال capitalisme مع شوية ديال ال culture. So كيف ما حنا كيجيو عندنا المغرب وكيعجبنا الحال، شي واحد ياكل معنا كسكسو ويحضر معنا العيد، وانا جايين معنا دابا العيد، غيجيو معنا صحابنا، وانتم غتشوفوا في الفلوغات غيكونوا معايا صحابي في العيد وغيبقاو معنا في الدار وهذا. So كيف ما كيعجبنا حنا الناس ملي كيكونوا كيتشربوا من الثقافة ديالنا ولا كنوريهم نعرفوا من الثقافة ديالنا، حتى نتوما اجي وهذا. راه كيف راه واحد اللقطة راه شفت واحد السيد فرح، نسيت والله، واحد السيد بقات في المحفظة ديالو. المهم راه صورت لكم اللوز. هذاك فرح بقى كيضرب، كيقول لي شكرا. هذاك اللي شنو عنده تشيز هو قال لي شكرا. يعني كيفرحوا تا هما ملي كيشوفونا intégrés معاهم، كنهضروا باللغة ديالهم، وهنا بالكاتالانيه، كنهضر معاهم بالكاتالانيه وهذا كيفرحوا. So كاين بزاف ما يدار هنا، كاينه الثقافة زوينه. انا براسي ما كنتحركش بزاف، كنهضر معاكم انا براسي ما كنتحركش. كاينه، ولكن كاينه ثقافة زوينة هنايا، كاين انشطة بزاف اللي ما يداروا، mais بحال هاد الاحتفالات زوينين، يعني غتجي تسارى وتفوج وتدوز وقت زوين، اللي ماشي راه يتنزه، فهمتوا؟ وتقدروا تلقاو اشياء بحال هنا كتلقاوها غير في هاد البلايص ولا غير في مناسبة لمناسبه. Okay، سمحوا لي طولت عليكم في الفيديو. هذا الفيديو غنسبقوا على بزاف فيديوهات اخرين غالبا. الى عجبكم، الدراري ال community ديالي اللي كيعرفوني وكنعرفهم ديما مشجعيني، هما اللي مزعميني ومدستريني على يوتيوب. Mais الا كنتي اول مرة كتشوف هاد الفيديو، هاد ال vlog، ما تنساش like، subscribe، التشجيع ديالك، شنو الاشياء اللي تبغيو تشوفوها اكثر باش انا نزيد ندير لكم بلانات، ولا قولي اختي سيري بحالك. وانا راه جاتني بشكل جالسة كنصور بحال هكا الجيران كيشوفوا. ومهم نطولش عليكم فيديو و see you in the next one. تشوفوا في الفيديو الجاي. Bye bye. وغتشوفوا في هذه القناه، سمحوا لي قبل ما نقول لكم bye bye، غتشوفوا في هذه القناة فيديوهات اخرين من غير les vlogs، اللي هو ال réaction، كنعطي اراء ديالي، نقدر نصيب نقدر نخطا وداكشي كامل. Mais اكتشفوا الفيديوهات الاخرين. لازم الا كنتو هذا اول فيديو غتشوفوه، شوف راه كاينين فلوغات اخرين، ماشي بزاف vlog، نحاول راه باقي غنديروا فلوغات اخرين. كاين جوج les vlogs دابا ولا اكثر، mais راه باقي فلوغات اخرين جايين. كاين واحد الفلوغات غادي يجيو خطيرين، عندي واحد الصفيره مهمة كيعرفوها غير ال community اللي كيكونوا في تويتش. So اجيو باش تعرفوا داكشي exclusif، باش تهضروا معايا مده طويلة وباش تشوفوا فيديوهات واعرين وفلوغات خطيرين جايين. Mais à part حتى كان كيعجبك content اخر بحال ال réaction ونهضروا ونديباتيو ويكونوا مواضيع مختلفه، تشيكيو القناه، تفرجوا في ال vlog، تفرجوا في المواضيع الاخرى، وخليو ال commentaire ديالكم، تناقشوا ديما باداب وطاقة ايجابية زوينه. حيدوا عليا، bye. هذه les règles.